Rachidia, c'est là-bas que vit Rera Ilayan, une descendante des grandes guerrières de la tribu d'Aïtata. Diplômée en droit public, Reira a toujours voulu être au cœur des décisions concernant sa tribu. Et il y a 6 ans, elle a été élue par les hommes et les femmes de son village pour les représenter au conseil de la tribu. Elle est ainsi devenue la première et unique femme chef d'une section de tribu au Maroc. Ilham Berrada a rencontré cette Amazone des temps modernes. Regardez. Changer les mentalités, c'est la mission quotidienne de Reira Ilayan dans la commune d'Aoufous, à une vingtaine de kilomètres de Rachidia. لا نخدم دا نسوا دا نمشي نخدم التدمر شوفني هاي هذيك انا يا ضغلنا هاي انا كنا سكرنا هذيك انا ما وخاي انا الناس انا فيش وخا انا كنا النمو انا ما نكني كوينا انا نيني ما دور نغير لا نكني سما اذا جبت السكرات من السكرات هاي هذا مظهر هاي راه غاود كتخدم Reira a décidé de vivre autrement, de faire entendre sa voix et celle des femmes. Depuis des années, elle se bat pour impliquer les femmes de sa tribu dans la gestion des affaires du village. Aujourd'hui, elle essaye de les convaincre d'adhérer à l'association des usagers de l'eau de leur village. Une mission presque impossible à Zaouiat Amelkis. Ici, la rupture avec le modèle traditionnel fondé sur une organisation où l'intérieur est le domaine réservé aux femmes et l'extérieur aux hommes est difficile. حنا راه بغينا تنسقيو داكشي اللي قلت لهم حتى انا الخدمه تنديروا انا تنديروها تنسقيو داكشي اللي كاين حنا راه كنسقيو ونقرروا بعدا ويكون في راسنا الاخبار داكشي اللي كاين اي حاجه جديده نكونوا عارفينها واي حاجه خاصه بالسواقع حتى حنا نساهموا فيها نساهموا فيها بصح واش دار لك حنا كنسقيو كلشي كنديرو راه المراه المرأة ولات بحال الراجل بحال الراجل الا شقال تنشقاو ما حتى حنا تنشقاو صح كلشي نديرو ونكملوا اجرنا حتى حنا ونديروا بلاصتنا في الجمعيه اللي كاين حتى المرأة عندها الحقوق ديالها حتى هي تشارك في الجمعيه ونقولوا حتى حنا راينا وداك الشيء اللي دارنا راينا اللي كاين وهذا لا في السواقي لا في كلشي لا في شيخ الغابه لا في كلشي اللي كاين كلشي لا مرة حتى شيخنا مكلفين به صحيح كلشي مفتحنا داكشي دوك راكي قابله ان شاء الله نشارك معكم في الجمعيه ايوا ان شاء الله يكون خير ايوا بالسلامه سلمي على الدراري يلا الله يعاونك اختي سلمي على الوالده الله يعاونك. Dans sa tribu, les femmes sont plus nombreuses. Qu'est-ce qui les empêcherait alors de diriger et de décider au même titre que les hommes? Cette question taraude la jeune femme depuis son plus jeune âge. Depuis, elle s'est jurée de se faire une place dans ce milieu machiste et de faire entendre sa voix et celle des autres femmes. Par sa ténacité, son implication quotidienne, cette licenciée en droit public a réussi en 2010 à se faire élire à la tête d'une subdivision de sa tribu, du jamais vu de mémoire d'Ilahienne. راه ما خرجش جديد هذا لا غادي نديروا تجربه ياك العرف غادي خدام من زمان هذه ما لقينا لا مشاكل لا والو علاش غادي نطبقوا التقويم بالمترو وعلاش غادي تزيدوا علينا حنا المصاريف وتزيدوا كتعبروا الناس لا ما نخدموش بالمترو خلاص المترو حنا ما نخرج ما متفقش على المترو الا طبقاتوا الزريقات ولا الدويره حنا هما كيحملوا باش ندخل هذا العالم كما قلت لك كان تيستهويني من الصغر ديالي علاش غير حكر على الرجال علاش لا العيالات بالاخص عندنا المراه بحال قلتي راه الحضور ديالها هنا بالاخص في العالم ديالنا هنا في الجنوب الشرقي يعني هي الحضور ديالها بارز علاش تستثنى في هذا المجال هذا ومشيت كما قلت لك كنت نمشي نسول واش يمكن تدخل المراه فاش تعطات لي الفرصه مشيت دخلت ولكن حيت دخلت كاين اللي تقبلها كاين اللي ما تقبلهاش الصراحه كاين رجال اللي ساندوني ما نسالهمش وكاين اللي جاتو صعيبه باش تهضم لهم لدرجه ان بحال دابا في القبيله كاين ناس شكاو تيقولوا علاش دخلوا لنا مراه تيقول لا سيدي راه الناس ديالنا اللي اختاروها ماشي حنا
احنا خصنا تنحترموا لي شوا ديال لي زوطخ، يا يحطوا مراه يحطوا راجل، هما عندهم الثقه فيه، حنا ما عندنا ما نقولوا لهم. الصالحيه. Pour mériter sa place, Khaira a dû travailler 2 fois plus que les hommes. Elle connaît tous les dossiers du village sur le bout des doigts. حقوق العيالات راه خرج من عند الدولة. اش نقولوا حنا؟ نقولوا حنا ما الدولة عاطياكم الحقوق، وحنا نقولها ما تدخلش في الجماعة الفلانية. في عندك تدخل في الجماعة الفلانية وتدخل حتى في الجماعة الفلانية وتدخل حتى في البرلمان تدخل لا كتدخل. الوقت تطورات يعني ما يمكنش باش تكون محدوده على الا دازت ديك السنين راه دازت مع الاجداد والاسلاف الله يرحمهم. دابا هذا وقت اخر يعني الناس راه الحمد لله العلم تطور والناس وعاو، والمراه الا كانت صالحه لا احنا ما عندناش يعني ما عندناش مشكله انها تقوم معنا ولا تعاوننا ولا يعني تقوم بواحد الواجب، الله يعاونها نرحبوا بها ونقول لها مرحبا بها، ما عندهاش حتى اشكال زعما. باش الواحد يحطك في البلاصه ويتهنى عليك، يعني راه ما هي وما لونها، ونتمناو نكونوا عند حسن الظن وننجحوا في المهمه ديالنا، ونتمنى حتى العائلات النساء في سيلانسي واحده اخرى. لا ماشي عليا انا نتمنى، انا ماذا بيا ما نكذبش عليك، نتمنى النساء في هذه المنطقه ديالنا وعلى حتى في المغرب كله. شنو قلتي لها الحاج؟ قال لك قلت لها في سيلانسي في الجامعه السيلانيه، ما زيناش شي واحده اخرى. انا حنا بغينا نديرو كاع قبيله غير ديال العيال. وبعدين ورسال الا شفنا شي وحده اخرى راه ما نعرفوا كيف نديروا، واش نديروا كاع الجماعه السوريه كلها من العيالات. واش فيها؟ كيف سيلانسي واش فيها مليحه؟ شوفي وانت راكي صالحه لنا. بارك الله فيك. ارو الناس هاي واه جالسين هنا بلاصه. Khaira Ilhian, digne descendante des Aïtata, participe aujourd'hui à la gestion des affaires de la tribu répartie en 6 sections. Une victoire pour la jeune femme, quoique relative. Ici, les préjugés et la tradition ont la vie dure. Nous sommes dans la vallée de Ouedziz, sur les terres des valeureux guerriers des Aïtata. Une tribu connue pour avoir résisté farouchement face à la colonisation française. C'était entre 1932 et 1933, lors de la célèbre bataille de Bougafar. Des milliers d'hommes et de femmes résistèrent avant de capituler, mais tout en gardant leur droit à s'auto-administrer. Aïtata, c'est aussi l'histoire des guerrières de Jbel Saghro, des guerrières longtemps oubliées par l'histoire, un destin que refuse de subir Khaira, déterminée à marquer l'histoire contemporaine de sa tribu. Une femme au milieu des hommes, cela n'étonne plus personne. Ici, Khaira est aujourd'hui incontournable, y compris dans les dossiers sensibles comme ceux liés à la gestion de l'eau. Ici, l'irrigation est rationnée. Une association a même été créée pour gérer le partage et l'utilisation de l'or bleu dans un oasis où l'eau est rare et précieuse. Ce groupe de jeunes s'occupe du réaménagement des rigoles, les saguiettes. Les travaux sont en retard, ce qui n'est pas du goût des habitants d'Amilkis. Khaira est venue aujourd'hui pour le leur faire savoir. كقبيله وكجمعيه غير على المصلحه العامه، المصلحه ديال هاد المزارعين اللي كاينين هنايا. ولكن انا نقول لك عاود حتى بالنسبه للمقر، انا سمعت المقر كاين قال لك نتوما قابلين شي قابل شي ما قابلش، نتوما ملي جيتوا تشاورتوا معنا باش نسلموا لكم كان عليكم تناقشوا معنا هاد المسائل. راكم عاد لا ما كافيه ناس راه ماشي خدمه هذه كاينه ولا لا؟ وجاوبوني. الحمد لله ما كافياش، وما كانوا نزيدوا هذيك تبقى هذيك المساكين. ولكن في هذه المسائل هذه يكون تنسيق واخذ ورد، فهمتي؟ نجلسوا مجموعين كقبيله مع الجمعيه وندرسوا المساله من جميع الجوانب اش خصنا ديما نكون حاضره في اي حاجه تخص هذه البلاد هذه، كعضو في الجماعه السلاليه ولا في الجمعيات ولا كعضو في الجماعه القرويه، ديما خصني نكون لبيني ديما نكون حاضره في اي مشكل كاع تثار ولا اي حاجه بغات تخدم ولا اي حاجه خصها النقاش ولا ديما خصني نكون حاضره ونقول الراي ديالي. المشكل المالي اهم، وبالاخص الماء اللي المشكل ديال الماء. احنا عايشين في واحه، يعني الماء بالنسبه للواحه راه هو المصدر ديال الحياه ديالها. كل ما كانش هذاك الماء ما غاديش تكون هذيك الواحه.
يعني البقاء ديالنا والبقاء ديال الواحة متوقف على هذا الماء. يعني خصنا نجريو بواحد الطريقة اللي يكون الترشيد ديالو هو من الأولويات. ما بقاش نخليو الماء يضيع سواء في الفدان ولا في السد، والسواقي خصهم يكونوا مخدومين، والماء يوصل عند الناس. اللي جا بغى يشرب الفدان ديالو يكون داكشي فاصل، ماشي خصو الخدمه ديال النهار ولا الخدمه خصو خدام ولا جوج، ولا كانت مرا بغات تسقي خصها خدام. يعني هادشي راه خصو يكون نكونوا تجاوزناه شحال هادي. لا ماشي مشكل الا دخينا معاهم انت 100 مرة. وين اخيرا راه خصك انت اللي خصك دابا تقنعي العيالات باش يبدا يجيو كثار. ملي يكون جمع عام انت خصك تجيبي العيالات. Après une rude journée à traiter les affaires courantes du village, quoi de plus reposant qu'un goûter familial. Chaque soir, toute la famille se retrouve autour de cette table au coucher du soleil. Un rituel que ne manquerait pour rien Khaira. Le patriarche, c'est lui, Haj Mohamed. C'est de son père également, chef de la tribu ilahienne, que la jeune femme tient son caractère bien trempé et son franc-parler. L'homme ne cache pas sa fierté de voir sa fille investir un monde jusque-là chasse gardée des hommes. أنا عندي 92 عام ولا 93 هي تدخل في موضعي. هي دروك قالت لك راه بنتك داخله بعدك. قول لها حيت دخلت المراه للقبيله اش ظهر لك فيها؟ ما القبيله؟ حيت دخلت المراه القبيله اش ظهر لك؟ اش ظهر لي؟ ايه دروك النساء راه كيتحوزها راه كاع. ايه ما الجماعه ولا الجماعه. كيف والو؟ دروك النساء راه كيدخلوا شد الوزاره وشادين كل شيء. ما بقاش دروك لا المراه ولا الرجل. اللي قاري راه خير من داك اللي ما قاريش. راه عنده الدماغ كيعرف اش كيدير. ما اللي ما قاريش ما عارف والو. هي المراه بحالها بحال الراجل. ايه المراه خير من الرجل. تيراتي خاوي. كانوا النساء اللي خير من الرجاله. يا عندك علاش؟ عندهم الافكار. الحمد لله كلشي مزيان الحمد لله. يعني ما من عند الله. Des femmes comme Khaira ne courent pas les champs. Dans son village, elle est l'exception qui confirme la règle. Le lot quotidien de sa cousine Aïcha et celui de toutes les femmes de la tribu, c'est celui-ci. Travailler, travailler et encore travailler. Du lever au coucher du soleil, à la maison mais aussi dans les champs. Un travail non rémunéré et si peu considéré pour la société. Elles sont juste des femmes au foyer. كبرت فيه وكبر فيه حتى ولادي. كتخرج معك بنتك؟ اييه يخرجوا معايا ولادي في العطله، كتخرج معايا بنتي تحاش تحطب تحيد الخضره كل شيء. ولدي عاود يشرب يعبي التمر يقطع الحطاب. يا هذا الشيء كل شيء جاري به العمل عندنا. فين هما دابا؟ ولادي كاينين في الرشيديه كيقراو. اييه هم تيقراو في الجامع. اييه على Les jours de souk sont ceux des doléances, de la paperasse administrative et des dossiers à régler pour Khaira. La jeune femme est très sollicitée et c'est en tant que volontaire et gracieusement qu'elle s'acquitte de cette mission. Khaira ne se considère pas pour autant comme une féministe. La qualifier de militante ne lui convient pas non plus. Elle préfère plutôt qu'on la décrive comme une actrice du changement.
غادي نديرهم حتى لا ما تقطعش خليها اش يدير في شي ورقه ولا في شي حاجه حتى انا الا ما عرفتش ديك الورقه نمشي نسول. المهم خصني هذيك السيده نوريها شنو دير تتبقى فيا انا الصراحه. ومن بعد تنجي عاود تندخل للسوق نسوق عاود هذا الشيء الخضره ديال البحيره وعاود الا خصني شي خضره اللوبيج ولا شي سلعه عاود اللوبيج وتنطلق عاود السرقه ديالي. هما كاين خدامين عاود في جمعيات ولا تعاونيات هما من الكسور الاخرين عاود تنتبادلوا الاخبار. ودابا لقيتنا تنهضروا على الرحله لقات كنا بغينا نديروا رحله غير للعيالات بصفه خاصه. Entre son engagement avec les membres de sa tribu, ses actions sur le terrain, ses incessants allers-retours en ville, son travail à l'auberge, Khaira ne s'arrête jamais. Et pourtant, elle s'arrange toujours pour trouver un petit moment pour faire une pause devant le métier à tisser. Tous les jours, elle accueille des femmes du village pour l'après-midi tissage. Ici, on parle de tout, mais surtout des préoccupations des femmes, de leurs aspirations. L'occasion pour Khaira de les sensibiliser et surtout de les impliquer dans le changement. الانتخابات ان شاء الله اللي جايه ندير واحد اللائحه غير ديال العيالات ان شاء الله ونجيبوا في القصور الاخرين عاود هنا. علاش نخلي واحد الراجل يهضر عليا انا؟ ما كانش غادي يعبر على المراه من غير واحد المراه اللي بحالها عايشه حتى هي في نفس الظروف تدوز عليها نفس المشاق عندهم. ماشي واحد اخر ولا واحد بعيد حتى واحد المراه بعيده عليا ما غاديش تهضر عليا بحال وحده من الوسط ديالك من البيئه ديالك تتعاني داكشي اللي تتعاني تيدوز عليك داكشي اللي تيدوز عليك من هذا المنطلق هذا. اي مره كاع نتلاقاو هكا ولا شي حاجه لقى ديما هذه المساله مطروحه. ديما حنا العائلات ديما حنا شنو ديما عايشين في الخدمه يعني ديما عايشين في الشقاء. لا بد هذه ديما يعني موضوع تيطرح راسو براسو مفروض علينا مادام حنا تنخدموا وتنشقاو. ايوا نزيدو نكملوا شنو نكملوا نزيدو نوصلوا حتى حنا لمراكز صنع القرار نعبروا على روسنا نوصلوا المطالب ديالنا. لقاش ما كاينش غادي يوصل المطالب ديالك من غيرك. C'est auprès de sa grande sœur que Khaira prend conseil. Mama, comme tout le monde l'appelle à l'auberge, est une femme simple, mais d'une grande sagesse. Elle est son premier soutien, sa meilleure confidente. تخدم في الجبل تخدم في الغابة تخدم في الواد تخدم في السقيا تربي الجيال دير الخطر راجلها دير الخطر الموالين دارها دير الخطر لولادها دير الخطر للجنان الناس كاع كامله مجتمع في الشتاء باش تكون احسن مرة بصح. المراه هي كل شيء. المراه قلت لك كيما قلت لك هكا كتربي كتحمل وتولد وترضع وتركب في ظهرها وتقابل الماشيه وتقابل موالين الدار وتقابل كلش المجتمع خصها ترضي. زمان هذاك اللي كانوا شويه العيالات تيرجعوا له. هذا النظر ديال المراه خصها تعاد فيها النظر. علاش؟ علاقاش انا ما نبغيش المراه نبقى نحتفلوا بها كشيء بحال قلنا اليوم العالمي للتدخين اليوم العالمي يعني مادام تنهضروا على اليوم العالمي للمراه وباقي تنهضروا على حقوق المراه يعني المراه باقي ما وصلت لوالو. باقي الطريق قدامها طويل. الطريق لاش نعترفوا بها بعدا كإنسان. إلا اعترفنا بها كإنسان يعني غادي تولي بحال الراجل. تولي من المسلمات حنا هادشي نتجاوزوا حنا نكونوا فين وصلنا حوايج اخرين اكثر من هادشي. ماشي غير المراه واش نحسبوها ولا ما نحسبوهاش. واش المراه غادي عندها الحق في هذه ولا ما عندهاش الحق في هذه. انا بغيت هادشي يكون من المسلمات دزناه نراهنوا على حوايج اخرين. انا ما عنديش وقت كاع باش نجلس مع راسي حتى نفكر جانب شخصي ولا ندير عائله ولا ندير ما نظنش. حتى بغيتي دير عائله خصك واحد يتفاهم هذا الوضع هذا. واش دابا تنشوف انا الا بغيت ندير عائله خصني نجلس من هادشي ما نقدرش نجلس. هادو هما دابا التساؤلات مطروحين. واش نمشي مع هذا الجانب نسبح في هادشي ما نقدرش. هادشي كله بنيتي غادي نخليه. نتمنى. On va continuer à parler des femmes pour notre second reportage. Au Maroc, la violence conjugale est un